في جملة حلوة أوي بتقول: اللي ما يعرفش يبقى صاحب ما ينفعش يبقى شريك حياة. أكتر حاجة تطمنك على مستقبلك مع الإنسان اللي هتكمل معاه الباقي من عمرك إن يكون صاحبك قبل ما يكون حبيبك. تقدر تتكلم وتتفضفض معاه براحتك زي ما انت عايز، من غير ما تخاف انه هيفهمك غلط او تخاف من ردة فعله. لو غلط يواجهك بلطف، وحتى لو زعل منك يتقبل انك انسان وبتغلط عادي. تحس انه شريكك في كل حاجة، وما تبقاش شايل هم العلاقة كلها على كتفك، وتبقى انت المسؤول عن نجاحها لوحدك. ما يحطكش في وضع انت تدور عليه، بمعنى انك تبقى متأكد لو انت محتاجه معاك دلوقتي او حصل لك حاجة هتلاقيه اول حد جنبك من غير ما تطلب ولا تدور هو فين. يكون بينكم امان ناحية بعض، تناموا وانتم متأكدين ان مفيش خوف، مفيش بعد، مفيش غدر، حتى لو كنتم متخانقين مليون خناقة. يبقى في مساحة تقدر تعبر فيها عن مخاوفك ومشاكلك وزعلك، التصرفات اللي بتضايقك، احلامك، طموحاتك، من غير ما يقل منك. تضحك معاه من قلبك بجد من غير ما تتصنع. تبقى حياتكم مليانه هزار وفرحه اكتر من اوقات الزعل والخلاف. تقول له صاحبك حبيبك تعب، فيمسح التعب كله عن قلبك ويرسم لك ضحكتك. تحياتي. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.